Recording in progress. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا soft ये नरम है. إذا zul second za is the hard. za za first one soft, second one produce the sound of whistle. पहले हम जाल को नरमी से अदा करेंगे और दूसरे जा में सीटी की आवाज आएगी. द सेकेंड वन प्रोड्यूस द साउंड ऑफ विसल. इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्दु अथक़ालहा وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم من يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.